شو هاي السعودية وإيران سلموا على بعضهم ومشي الحال. لحظة لحظة نوقف على جنب. ايه جينيكم، هاي السعودية وإيران سلموا على بعضهم الجماعة ومشي الحال وحطوا دايهم بداين بعضهم. خي الحمد لله رب العالمين، هذا المطلوب، غير هيك ما في حل. قلناها قبل هلا وبنرجع بنعيدها. بلبنان ما بحل الموضوع الا القائد محمد بن سلمان. طلعنا نزلنا، شرقت غرقت كبرت صغرت، قتلنا عجبنا ما عجبنا، حبينا ما حبينا، هذا كله ما له قيمة. في بلبنان مشكلة money سيولة، ومشكلة قيادة حكيمة بتخاف الله. فلذلك أهم وأحسن وأفخم من محمد بن سلمان على الكرة الأرضية كلها ما بيحلها. قائد وطلي وهيبة ومصاري، لا حويك بحلها ولا زويك بحلها. حبينا والله ما حبينا، عجبنا والله ما عجبنا، هاي الحقيقة. على فكرة أنا من الناس اللي عجبني يعني، يا حبيبات القلب.